قلبك. استاذ، والله العظيم انا عبد مامور، دخيل الله ودخيلك لا تقتلني. وين وديت الطباخ؟ الطباخ انهزم، اقسم بالله العظيم انهزم. ولك حيوان، حمادي خلاك حارس على الطباخ بالمزرعة، ومن هجمنا اختفيت انت والطباخ، وين راح؟ صح. عندك فرصة أخيرة، يا أما تلحق باستاذك. انا صح كنت حارس على الطباخ، فجأة قمت وواحد ضربني على راسي. واحد؟ من هو هذا الواحد؟ احكي. هذا الواحد هذا كان خاطفه حمادي قبل شهرين وشرد، يعني انهزم، اسمه ستار. اي ستار.